but she looks like trouble. سلام بنات، نتمنى تكونوا لاباس عليكم. اليوم جيتكم فيديو جديده. عندي بزاف ديال المنتجات اللي هنا مسالين. غادي ندير لكم كيما غتكونوا فهمتوا لي برودوي فيني. اول حاجه كنشوف في الخطوط كاميرا، ديزولي على هاد البطونه اللي نط ليا هادي سيمانه وباقي ما بغاش يمشي ونط ليا هنايا بحال شي بحال دوك الهنود. فريمون عصباتني. نورمالمون ما كيعصبنيش الحبوب، زعما فاش كتنوض ليا شي حبوبه صافي كنتسنى كتمشي وصافي، ولكن هذه فريمون عصباتني. غادي نبداو الفيديو. عندي بزاف المنتجات اللي باغا نهضر لكم عليهم، دونك الا كانت هاد الفيديو كتهمكم بقاو معايا. اول حاجه اللي غنوريكم هي هاد لو جيل هذا نيتوايون ديال الوجه بلا كامومي من عند ايف روشي اللي كان واعر بزاف، كينقي ريحته زوينه كيروي مزيان. هذا سي سور غادي نعاود نشريه، كنخدم بهذاك ديال اس في ار و وي سي لو سول اللي بقى ليا. جو بونس فاش غيسالي غادي نعاود نشري هذا، حيتاش فريمون هذا سيتي فريمون ان كو دو كور. جي ات انني نجرب لو غاست ديال لا كام لا كريم و لو ديماكيون ديالها. ساليت هاد لو دونتيفريس من عند ميرسي عندي. هذا ديال النعناع، ماشي النعناع مي بويض النعناع، فيه ريحه ديال النعناع. كيغسل مزيان. هذا هو احسن صراحه واحد فيهم، ريحته زوينه، كيخلي واحد لا فريشور زوينه في الفم. ما غاديش نعاود نشريه. علاش؟ حيت عندي منهم بزاف بزاف بزاف، تنساليهم ديك الساعه نفكر واش غادي نعاود نشريهم ولا لا. ساليت هاد لا كريم بور لي مان اللي كتشوفوا من عند ايكوس ناتورا. هذه البنات اللي متبعيني بشحال هذه كانت واحد لو كود كور بالنسبه ليا. الترطيب ديالها عالي بزاف. الا كنتو كتعانيو من يدين كيتقشروا جافين نصحكم بهذه. عاد اون بليس الريحه الي فريمون ديفين. ما غاديش نعاود نشريها دابا. سي سور الا شي نهار احتاجيت ليدغاتاسيون اليديه تكون مجهده غادي نشريها. مي بور لو مومون عندي اسي دو كريم بور لي مان حتى نساليهم. هما ما كيوصلوش لهادي بيان سور، مي بور لو مومون محتاجاش لشي ترطيب عالي ليديا. دونك فاش غادي نحتاجها سي سور غادي نشري هادي ديال ناتورال. ساليت هاد لاكام هادي ديال كلوران ديال لا بيفوان اللي واعره بزاف، وهادي سي سور غنشريها. و ال ما انكوراجي انني نجرب دوطخ كام عند كلوران. الا كنتو من الناس اللي ديجا مستعملين دي برودوي ديال لا مارك كلوران قولوا لي في لي كومونتير، قولوا لي اش من كام كتستعملوا واش وافقاتكم ولا لا. بغيت نكتشف دوطخ كام نجربهم من غير هادي. عجبتني بزاف خصوصا بالنسبه للناس اللي عندهم جلده سونسيبل. هاد راه ديجا هضرت لكم على هاد لاكام في مي فافوري، ما عرفتش واش هاد الشهر ولا الشهر اللي قبل. واعرين بزاف بزاف بزاف. وكلوغان غادي تلقاوها في لا بارافارماسي. نبقاو في لي شامبوان. ساليت هاد هيدن شولدرز هذا ديال وقيله ديال لوكاليبتوس. انا راكم عارفين الراي ديالي في هاد لي شامبوان هادو ضروري يكونوا عندي، ضروري اشاك فوا كنستعمل شي شامبوان كنالتيرني بهذا، حيتاش كينقي لي جلده الراس، ما كيخليليش القشره، كيحيد لي الحكه. الناس اللي كيعانيو من القشره انا بعدا هذا وافقني. كاينين دي بيرسون ما وافقهمش، مي انا هذا بالنسبه ليا دقه بطله. سي اون فالور سور بور موا. ما ساليتش ولكن غنلوح هاد لو بون ماليغ ديال اديرما. هانتوما كيما كتشوفوا راه باقي عامر، مي فاش تسالى لي لو بون ماليغ ديالي بغيت نجبدو نستعملو، فيه ريحه ديال السمن جو بونس خسر. دونك غادي نلوحو، ما غاديش نديرو فمي. عندي دوطخ بون ماليغ دونك ما غاديش نغيسكي ندير شي حاجه لي بيريمي سور ماليغ. ساليت هاد لو ديودورون انفيزيبل فور بلاك اند وايت ديال نيفيا. هذا لو فورما صغير اللي كيتحشى في الصاك. ريحته كانت زوينه. لا بروتيكسيون ديالو ما كتوصلش لهداك ديال نخطه، مي الفورما ديالو براتيك لان سي ان سبراي احسن من هادوك لي بول. هذا تقدر تحشيه فاسيلمون في الصاك، تقدر تستعملو دورور. الاخر لا. غادي نعاود نشريهم حيت كيجوني براتيك، مي سينو الا بغيتو اون بروتيكسيون اللي عاليه كنصحكم ديال نخطه احسن من هادو ديال نيفيا. ساليت هذا واخيرا عشان البنات لا بغيتو تشريو ان غوماج تهناو ما عليكم غير بهادو ديال غارني كيدوزو مده طويله تقريبا عام.
كان الاخر اللي قبل منه تا هو دوز لي عام، وهذا تا هو دوز لي عام. هذا زوين، هذاك الخضر رائع وهذا اروع. ثمنهم رخيص، وقيلا بداك 55 درهم بحال هكاك، ولكن راه 55 درهم يدوز لكم عام. الوغ كو كان غومي تقريبا 2 مرات في السيمانه. دونك جو تروف كو سي ان بون رابور كاليتي بري. كنحس به كينقي ليا فريمون شناهي، كينقي. باغ كونطخ حيت نتوما كتبين فيه اونتي بوان نوار، ما كيحيدش لو بوان نوار. راه ما كاينش حتى لدابا، ما عمرني ما جربت شي برودوي كيحيد لي بوان نوار. ما كيحيدش لي بوان نوار، مي كتحسوا به فريمون نقى لكم هاد لا زون تي، سورتو بور لي بيرسون اللي عندهم البشره دهنيه. دونك هادشي اللي كاين. وعاد كنحس به ما عرفتش هي الهواء وباقي فيه، حيت اخر مره بغيت نستعملو ما بغاش يهبط ليا، مي باقي فيه شي استعمال واقيلا ولا جوج. ساليت هاد لو بون ماليفر ديال نوكس اللي غادي نعاود نشري. كيقطر حيت هانتوما خويتو كيدوز مده طويله، ليدغاطاسيون ديالو ما كاينش ما احسن بون ماليفر ليدغاطاسيون جربته هو هذا ديال نوكس. دونك ضروري غادي نعاود نشري. ساليت هاد لي دو جيل دوش ديال ايف روشي، واحد بلا فاني واحد بلا مونغ. انا مو بريفيري سيتي هذا ديال لا مونغ. كيرويو بزاف، كيدوزو مده طويله، فريمون كيدوزو مده طويله. كانوا عندي بثلاثه، دوزو لي تقريبا من الاول العام، من سبتمبر حتى لدابا. الوغ كو كندوش فريمون بزاف، كيقالك يديو حتى 40 دوش. انا عجبوني، غادي نعاود نشريهم با تو دو سويت، حيت كيعجبني نبدل في الروايح ديال لي جيل دوش. مي هادو ضروري غادي نعاود نشريهم، حيت اولا براتيك سورتو للصفر، واقتصاديين حيتاش كديروا غير قطيره كترغوي لكم. غنلوح هاد البرودوي ديال لي سورسيل اللي ما صالح حتى شي حاجه، ديال نوسيبي اللي ما كانت فيه هاد اللعيبه هادي اللي ما فيها حتى لون، وفيه هنايا في الوسط شي حاجه اللي ما باش يتحل. المهم غنلوحو حيتاش اصلا كان مخليها على وديت هاد لو كوبيون اللي فيه، مي ابري خديت لو كريون سورسيل ديال اناستازيا شريتو. دونك نستعمل لابروسي ديالو ما نديرلاش، هذا يبقى عندي. ساليت هاد لابودغ هادي اكور بارفي ديال لوريال. خويتها فريمون كانت مزيانه. هي شويه كتبان ماشي فريمون ما خفيفاش بزاف، مي الغوندو ديالها زوين على لابو. الماتيفي شويه فيغ ديك الاخر د لا جورني كتبداو تبريو هنايا في سور لو ني. صافا ما غاديش نعاود نشريها دابا، حيت عندي ديك ديال كيكو اللي كنديرها ما كنعاودش نبري نهار كامل، وهذيك كلينيك اللي مازال ما ساليتش. دونك بوتيتر شي مره، حيت ما كانتش خايبه، كانت عاديه وصافي. مي بور لو مومون عندي دي بودغ، دونك ما غاديش نعاود نشريها. ساليت هاد لو برودوي هذا اللي عندي من داك العام، واللي ساليتو ب66 كشيفه حيتاش صراحه كان ما عنده حتى شي فائده لابو، بحال درتو بحال ما درتوش. هذا ديال بيوتام ضاعت الفلوس وصافي. واخا شفت بزاف لي زافي عليه في انترنت قالك مزيان، مي انا صراحه ما عجبنيش، ما شفت حتى فرق قبل وبعد الاستعمال ديالو. ساليت ماشي ساليت هذا وقيلا لا ساليته. ها هو لو بون ماليفر ديال سيفورا اللي بالموندارين. ريحته زوينه، ليدغاطاسيون ديالو عاديه، ستا بون ماليفر دو جور اللي ديروه قبل من الغوج على ليفر وصافي. ريحته كانت زوينه، واش نعاود نشري ولا لا ما عرفتش، حيتاش بحال هاد لي بون ماليفر كيتلقاو بارتو، با فورسيمون نشري ديال سيفورا. ساليت هاد لا باز بور لو تان ديال سيفورا اللي كانت مزيانه، الماتيفي اي تو. ما غاديش نعاود نشريها بور لو مومون، علاش؟ حيت بغيت نجرب هذيك ديال سماش بوكس، كنسمع عليها بزاف. انا كيفاش كديرها قبل من الفون دو تان كتماتيفي وما كتخليكش تبري، دونك بغيت نجربها، سورتو كنعاني مع لا زونتي ديالي مع دهنيه. دونك ما غاديش نشري هادي بور لو مومون. جو بونس الشهر الجاي غنكوموندي هذيك ديال سماش بوكس. اي فوالا البنات، كانوا هادو هما المنتجات اللي ساليت مؤخرا. نتمنى تكون هاد لا فيديو عجبتكم واستفدتوا، عرفتوا الراي ديالي على بعض المنتجات اللي باغيين تعرفوا اللي هم هكا دي ريفيو. بون انا غادي نقول لكم تهلاو في راسكم بزاف، وغادي نتلاقاو في لا فيديو جايه. قبل ما نمشي الناس اللي باقيين جداد، غادي نقول لكم الا عجبتكم الفيديو خليو لي دي بوس بلو وتابوناو في لاشين وضغطوا على الجرس باش يوصلكم جميع ديال القناه ديالي. ومن هنا لا بروشين فيديو، تهلاو في راسكم بزاف.
باي باي. Her lips so kissable and poisonous. I know she won't be good for me.